سلام، رجعت لكم اليوم فيديو جديد. حبيت نوريكم كيفاش نعملوا الكومبارابيليتي نتاع الدبلوم تاعنا. دونك اي واحد جاب دبلوم تاعو من بلاد مش معناها راهو مشى هكاك ما عنده حتى قيمه، لا بالعكس عنده قيمه، ونجموا نعملوا له الكومبارابيليتي. كيفاش الطريقه باش نعملوا الكومبارابيليتي؟ فوالا هاني باش نوريكم الطريقه. اول ما نبداو نحلوا باج جوجل كم هكا، ومن بعد في البار دادريس نعمل اينيك ناريك. فوالا هكا مكتوبه اينيك ناريك، وتجيني الباج هذه نكليكي على اللين الاول هذا، كليك اون فوا تجيني الباج نتاع اينيك ناريك. فوالا كو تشوفوا مينيستير دو ليديكاسيون ناسيونال دو لا جونيس، هذه هي الباج نتاع اينيك ناريك. هذه هي السوليوشن اللي تنجموا تعملوا بها الكومبارابيليتي، معناها كل شيء يصير اون ليني وكيما باش نوريكم انا توا. فوالا تشوفوا particulier institution employeur، احنا particulier دونك جو كليك سور particulier. تجيني الباج هذه. شنو فيها الباج هذه؟ فيها 3 كما تشوفوا 3 تيتر. احنا حاجتنا بالكومون اوبتينير اون اتيستاسيون الاخر بالكل. دونك جو كليك اون فوا. فوالا جينا الباج سويفونت اللي هي هذه. فما فيها لي 5 ايتاب. كي تكليك على لي 5 ايتاب تجيك لي 5 ايتاب شنو بالضبط لي زيتاب اللي تعملهم باش تعمل كومبارابيليتي. دونك فيريفيي ليجيبيليتي. اش معناها ليجيبيليتي؟ خاطر فما دي ديبلوم ما نجموش نعملوا لهم ليكيفالونس هنا في فرنسا. باغ اكزومبل لافوكا سي نورمال، خاطر القانون اللي قروه في البلاد مش هو نفس القانون نتاع فرنسا. والا ميديسين كيف لو بروغرام يختلف، مي هذوما زوز ما ينجموش يعملوا لهم الكومبارابيليتي. باغ كونطخ مش معناها راهم اون ديغي ما قراش، بالعكس ينجموا يعملوا لا فورماسيون، ينجموا يعملوا لا ستاج. دونك ما نعرفش الاجراءات بالضبط، مي ما تنجمش تعملهم كومبارابيليتي اون ليني كما هكا. وهذه انا عطيتكم زوز، مي هي راهي سيت اون ليست كامله ما تنجموش تعملوا لها الكومبارابيليتي. ابخي شنو تعمل؟ préparez vos documents. le document تاع نقروه من بعد شنو هما لي دوكيومون. déposez votre dossier en ligne لهنا، ومن بعد payer les frais. ثم فري ندفعوه اللي هو 70 يورو. وبالنسبه للي دوموندور دازيل ولا لي ريفوجي ما يدفعوش 70 يورو، il paye pas 70 يورو. من بعد ما نعملوا هذا كله نديبوزي دوموند اون ليني، نستنوا الريزلتا، والريزلتا تكون ماكسيموم 4 موا. تنجم تكون entre 1 2 3، مي لو ماكسيموم سي 4 موا داتونت. فوالا احنا حاجتنا شنو حاجتنا؟ باش نرجعوا توا للباج اللي قبلها. تجينا ليليجيبيليتي. فوالا كي نكليكي توا على الثانيه تو تجينا لا ليست. فوالا ليليجيبيليتي لا دوموند. هذه الليست دي بروفيسيون réglementées pouvant donner lieu à une attestation de comparabilité. هذوما لا ليست نتاع لي دبلوم تنجم تعمل لهم comparabilité. كون جي كليك سور لو لين تخرج لنا الليسته. فوالا هذه الليسته نتاع لي ديبلوم ولا نتاع التيتر اللي خذيته وتنجم تعمل لها كومبارابيليتي في فرنسا. دونك هي ليسته طويله وعريضه تنجم تقراها في العقل معاك. دونك من بعد نرجع دوكيمون نيسيسير. شنو هما لي دوكيمون نيسيسير؟ جو كليك اون فوا. فوالا دوكيمون نيسيسير اللي هما اون بييس ديدونتيتي ريكتو فيرسو، دبلوم ماكسيموم 2 دبلوم، معناها كي يكون عندك 2 دبلوم تنجم تبدلهم تعملهم كومبارابيليتي. جوستيفيكاتيف دو لا دوري اوفيسيال، معناها شنو معناها هذيك؟ معناها تنجم انت الفاك نتاعك تعطيك شهاده حضور اللي انت حضرت 3 ولا 4 ولا 5 سا ديبون انت قداش قريت. والا تطلب عليك لي ريليفي دو نوت نتاع لي زاني الكل. انا واحده من الناس عملت لي ريليفي دو نوت نتاعي نتاع لي زاني الكل. ومن بعد الدبلوم تاعك حاجتهم بيه يطلبوه باللونغ اوريجين، اون بليس اللونغ دبلوم ترادوي، معناها تعمل له الترجمه نتاعو اون فرونسي، و ميم طون لوريجين حاجتهم بيه. نرجعوا للباج اللي قبلها. ديبو دو لا دوموند 3 تنجوها اخر وحده هذه. بايمون شنو هو البايمون؟ كي نكليكي فوالا البايمون كيما قلت لكم 70 يورو كيما تشوفوا 70 يورو. وتتعمل يا اما تعمل فيغمون بانكير والا بالكارت بلو. دونك هذوما الكل هذه طريقه كيفاش البايمون تصير. فوالا تنجم تقراها اون ديتاي من بعد. ومن بعد suivi de votre dossier de votre demande et résultat. دونك في صورة ما انت سايبون عملت الدوموند نتاعك وقالوا لك سي بون فا تريتي votre demande، تنجم تعملها سويفي وتشوف الدوموند نتاعك وين وصل. دونك نرجع للتروازيام ايتاب اللي هي ديبو دو لا دوموند.
كيفاش يصير ديبو دو لا دوموند؟ تنجم تقراها في العقل هذا الكل، مي احنا توا حاجتنا بالليان هذا البلو. جي كليك اون فوا، فوالا جينا الباج هذه شنو فيها؟ vous souhaitez déposer une demande. oui on souhaite poser une demande. je clique une fois وهذا فورميلار تجي civilité monsieur ولا madame، nom de naissance لقب الولادة، نون ديزاج ولا ديبوز معناها بالنسبة للمرأة اللي تزوجت تعمل اللقب متاع زوجها، الاسم، دات نيسونس تاريخ الولادة، المكان الولادة، ادريس الكترونيك. الادريس الكترونيك راهي لهنا ديما مطلوبة في اي ديمارش ادمنستراتيف، يطلبوا عليك الادريس الكترونيك. بالنسبة للعباد اللي ما عندهمش ادريس الكترونيك انا ننصحكم تعملوا ادريس الكترونيك اللي هي الميل. واذا كانت تحبوا تعملوا، اذا كان لقيت انا الوقت نعمل لكم فيديو كيفاش تعمل بالضبط ان ادريس ميل. وبالنسبه للفاليداسيون شنو معناها؟ فاليداسيون كما تشوفوا ثم دي كاركتير هنا دي لتر، تعاود تكتبهم كما هما وتعمل فاليدي، تكليك فاليدي. انا بالنسبه لتو كي نكليكي فاليدي مش باش تعدالي، علاش؟ خاطر مانيش ما عمرتش الفورميلار. دونك تو انا نعمل الفورميلار بيان سور، خاطر دي دوني نتاعي ما نجمش نحطهم اونلاين. دونك تو نعمل الفورميلار نتاعي وبعد هذا نحط لكم لي زيتاب الاخرين اللي من بعد. اتوتالير. فوالا بعد ما عمرت الفورميلار هذاك اسمي والدات نيسونس والليو دو نيسونس وطول الفورميلار اللي شفناه، باش تتعدلنا باش تجينا باج كيما هكا. votre demande a bien été enregistrée. vous allez recevoir dans quelques instants un courrier de confirmation contenant vos identifiants vous permettant de poursuivre la procédure de demande d'attestation. شنو معناها هذا؟ معناها انا تو كي نمشي للبوت ميل نتاعي تو نلقى ميل بعثوهولي لينيك ناريك. pourquoi pour confirmer ma demande. فهمت؟ معناها توا انت كي يجيك الميساج هذا، كي تجيك الباج هذه تمشي للميل نتاعك وتشوف شنو بعثولك وتفاليدي الدوموند نتاعك. دونك كيما العاده نرجعوا نمشي ندخل انا تو باش ندخل للميل نتاعي وباش نكونفيرمي الدوموند ونرجعوا للإيتاب اللي بعد. دونك هذه ليتاب اللي من بعد ما يجينا الميل نتاعنا نلقوا اللين هذاك البلو نكليكو عليه تجينا الباج هذه كيما تشوفوا الكوردوني تكمل تتعمرها الكل، تليفون، بورتابل، الادريس، البي نتاعك هنا معناها في فرنسا، الفيل وين موجود. الثانيه هذيك افيفو لو ستاتيو دو ريفوجي، اذا كان انت ريفوجي ولا دوموندور دازيل اعمل وي، اذا كان لا اعمل نو. ومن بعد هذه اوبجي دو لا دوموند، علاش انت عامل دوموند؟ يا اما باش تكمل تقرا poursuite d'études en France, formation envisagée ولا recherche d'emploi ولا inscription à un concours. معناها تعمل علاش انت حاجتك بالاتستاسيون. ومن بعد كي تكمل هذا الكل تعمل فاليدي، تكليك على هذه فاليدي. بيان سور لازمك تعمرهم الفورميلار الكل، ما تخلي حتى كاز فارغه باش يتعدلك ليتاب اللي من بعد. دونك كي باش تعمر الباج هذه باش يتعدلك للباج اللي من بعد، وباش تكتب باش معناها باش تعمل التيليشارجمون نتاع الدبلوم تاعك ونتاع الريليفي دو نوت واللي جوستيفيكاتيف هذوك نتاع البريزونس، تحطهم في مكتوب موجوده معناها في وين لازمك تحطهم وتعمل فاليدي ويتعدلك الدوموند. ومن بعد 100% بعد ما تصب هذا كل شيء ويقبلوا لك الدوسي، يبعثوا لك لينيك ناريك، يبعثوا لك لوكي ويبعثوا لك اللين وين باش تبعث وين باش تدفع الفلوس تاع 70 يورو. ومن بعد ما تبعث 70 يورو يبعثوا لك جوستيفيكاتيف اللي انت دفعت 70 يورو. و en attendant la réponse, en attendant l'attestation كما قلت ماكسيموم 4 mois. فوالا ان شاء الله راني نفعتكم بالفيديو هذا.